مش قادر يدخلني، بقول له بس دخلني لحالي، بيجي 6 7 دقايق مش قادر يدخلني. ليه؟ بقول لي لا روح من غير فيش تدخل، مع اني ست كبيرة في ال70، شو بدي اعمل اسوي انا؟ وين بدك تروحي؟ بدي اصلي بس.